هلاو، شلونكم؟ شخباركم؟ أنا زهراء الوالي، إن شاء الله تمام. انطونا النتائج، خايفين ما ندخل بكالوريا، ما نطلع معدل، راسبين ب4 دروس، معدلاتنا خمسينات، أربعينات، ثلاثينات. تدرون شنو؟ اليوم أني اليوم بكيت بكي والله العظيم من عمر حياتي ما باكيته. رجعت من الدوام، يعني هسه قبل شوية، هسه رحت من صلايتي ودعيت رب العالمين وظليت أسولف يا الله. زين، ظليت أسولف، قرأت قرآن ومن الخنقة اللي بيه من اليوم، الظلم مالت المدرسين اللي ظالميننا والله العظيم حرام، يعني حرام عليهم. فوقاه لا الوزاري أشد بعد، والله الوزارة أرحم، والله أرحم. سمعوا طلاب، لا تخافون، صيروا أقوياء ولا تبكون، لا تضعفون، وإذا راسبين بمواد 4 لا تخافون. زين، تدخلون، أهم شي تدخلون. وقلت لكم أني لا تضوجون أبد، واستمروا، ابقوا قويين ولا تضعفون. زين، يعني هسه انتو كل ما تضعفون اقووا، قول لا احنا ما بقى شي، يعني ما بقى شي، على شهرين 3 هاي المواد كتبكم وقروها قدامكم، هيك كلوا الكتاب اكل، تصيرون جامعيون هيك كلوا الكتاب اكل. يعني مستقبلنا هذا بيك ما راح يفيدنا، ولا راح يفيدنا واحد، لا يفيدنا حبيب، لا يفيدنا صديق، ولا يفيدنا ام ولا ابو، والله كل واحد لنفسه. زين، ولا اخت ولا اخ، ما حد يفيدك غير نفسك وشهادتك ومستقبلك. وتسافر تشتري سيارة وتطلع وتتونس وتتونسين وتطلعين، ما حد يفيدك غير نفسك. لذلك أني قلبي محترق. زين، اقروا وشدوا حيلكم كلش كلش. هسه أني بديت أبلش، يعني بدي أقرأ والله كريم. زين، وأريدكم انتو هماتين هيجي، هاي نصيحة صغيرونة قبل أن نقفل الموبايل. زين، واقروا على اليوتيوب بس عوفوا السوالف مالت الموبايل وهي الشتر، والله العظيم الموبايل ما طاير. تمام، يلا شكرا، اسف على طارة. زهراء الوائلي، باي باي.